عليكم. غادي نحاول ما امكن عاوتاني نشرح هاد لي لوسون هادو. نعطيكم اهم شيء. داكوغ، اهم شيء في امتحان غدا. نقربكم تقريبا من الاسئله اللي غيكونوا، وحاولوا ما يمكن ما تفلتوش النقاط. بالنسبه لاسئله الفهم ضروري غادي تلقاو واحد لا كيسيون على لوتور اللي كيعني الكاتب. عندك متفلتوار كتكون دائما في لاسورس لتحت، كيكون فيها اسم شي واحد والكنيه ديالو، كيبداو بالماجيسكول كل واحده فيهم. دونك هذاك هو لوتور صافي. دونك ما تفلتوهاش. دوزيام كيسيون سي لوفر. يقدر يسولوكم يقول لكم لوفر ولا لوفراج ولا لا سورس دو تكست، كتعني مصدر النص. تا هو مصدر النص كتلقاوه يا اما مكتوب مايل يا اما مكتوب في لا سورس مع دوك لي زيليمون اللي كيكونوا عاده كيكون بعد لوتور. كيكون لوتور هنا كيتبعو لوفر، وهو عنوان ديال الكتاب مناش مخود هذاك النص او ديك القصه صافي. و الا ما كانش دونك مايل في الكتابه كيكون اون غرا مكتوب شويه عريض او معرض ومسطرين عليه او مايل ومسطرين عليه جينيرالمون. داكور، اتونسيون الا قال لكم لا سورس واحد تعطاوكم لوتور والناراتور اكسيتيرا، اتونسيون ما خصكمش تعطيو كل شيء. دونك قسموا لكم هاد لا سورس الكبيره، قسموها لكم للاجزاء. لوتور غتجبدوا فقط لوتور، الاخرين لا صافي. لوفر في الثانيه غادي تجبدوا لوفر بوحدها، عندكم تجبدوا مع لوتور حيت يقدر المصحح ما يقبلهاش لك صافي. دونك كل حاجه بوحدها. ندوزو لا كيسيون الاخرى. دونك هادي عاودتها ما خصنيش نعاودها. لو ناراتور، الى سولوكم سؤال لو ناراتور اللي كيعني السارد او الحاكي، دائما في النص كيكون هذاك النص بضمير جو، يعني ان السارد في نفس الوقت شخصيه رئيسيه من بين الشخصيات اللي كيعاودوا هذيك او اللي كيلعبوا في هذيك القصه. ويقدر يسولوكم على الناراتور غادي تجبدوا، يقدر يكون تما جو والسميه ديالو حتى هي، يعني كيخدم نفسه كشخص وفي نفس الوقت كسارد ديال القصه ديالو. تقدر تلقاو فيها السميه، او على الاقل الى سولوكم على لا مارك دو لا بريزونس دو ناراتور دون التكست او دليل وجود السارد في النص داخل النص، غادي تجبدوا ضمير المتكلم جو. عقلوا على هاد لي كيسيون هادو. يقدر ما يسولوكمش على لا مارك، ولكن يقدر يسولوكم على الناراتور. دونك الناراتور الى سولوكم عليه عندكم تمشيو لا سورس وتجبدوا هذاك لوتور. لوتور راه ما عنده حتى علاقه بالناراتور الا كانت في لوطوبيغرافي وسيره ذاتيه. ندوزو لسؤال اخر. السؤال الاخر على لو بيرسوناج برينسيبال. الى سولوكم على لو بيرسوناج برينسيبال بالعربيه هي شخصيه رئيسيه. داكا غتلقاو بزاف دونك ديال الشخصيات لداخل، ولكن كنهضروا على واحد بزاف، او كيكون هذاك الساري في نفس الوقت راه شخصيه رئيسيه ديال هذاك القصه اللي كيعاود. هادشي كامل ما تضيعوش النقاط ديالو. غيسولوكم مثلا عاوتاني على لا ميزون ديديسيون او ليديتور، بجوج بهم كيعنيو نفس الشيء، كيعنيو دار النشر او الناشر. دار النشر او الناشر هذه تقريبا سهله باش تجبد، لان دائما في هذيك لاصوص اللي قلنا قبيله لوتور مع لوفر او لوفراج مناش مخود النص تتكون حداهم لا ميزون ديديسيون دار النشر، ودائما كتكتب يا اما ايديسيون كامله مكتوبه ايديسيون وكيعطيو السميه ديالها، او كنكتبوا او دي بوين. او دي هي البدايه ديال اد ايديتور ولا ايديسيون ناشر او دار النشر، ما تفلتوهاش حتى هي. ندوزو لا كيسيون اخرى. لا ميزون ديديسيون لا دات دو باريسيون. لا دات دو باريسيون هي تاريخ الاصدار او تاريخ النشر. كنقولوا لا دات دو باريسيون ولا لا دات ديديسيون، راه كتكون من بعد لوتور لا سورس لا ميزون ديديسيون كيعطيوك لا دات ديديسيون جينيرالمون في لافان، هي اللي كتكون في الاخر. هادشي لا سولكم على هاد زيليمون. المهم ضروري هذه تقدر تكون على نقطه ونص، ما تفلتوهاش، او جوج النقاط ما تفلتوهاش انهم ساهلين. ندوزو لا كيسيون ديال فري او فو. هذاك لو بياج اللي كيديروا في هذيك فري او فو هي ان بعض المرات الجمله مكتوبه نيجاتيف كيعطيوها لكم نتوما افيرماتيف، كاين نفي وكيحيدوا من النفي في هذيك الجمله اللي كيعطيوك، كيقول لك اش في النص هادشي صحيح ولا ما صحيحش. يقدر تكون فيها نو با في النص ويحيدوها، او ما تكونش فيها نو با ويديروا نو با صافي. عقلوا على لي زيليمون هادو. ندوزو للسؤال ديال كو بونس تو دو. واحد المساله اخرى نسيت، بعض المرات كتكون الجواب ديال شي سؤال او الجواب ديال شي سؤال ماشي كاع نتوما ضروري تعطيوه، راه غتلقاوه في سؤال اخر من بعد، غتلقاوه في سؤال اخر
جاوبوا عليه داكوغ. دونك غير باش تاكدوا هذاك الجواب واش صحيح اللي عطيتو نتوما صحيح ولا ما صحيحش، راه بعض المرات كيكون كيأكدوا عليكم او كينفيو لكم داك الجواب اللي عطيتو نتوما فسميتو في اسئله اخرين. ندوزو لا كيسيون ديال كو بونستو دو. جينيرالمون هذا السؤال هذا كيكون في الاخر ديال كومبريونسيون، اسئله ديال الفهم في الاخر ديالو كيكون في هذا السؤال ديال اشنو نظرك انت في هذاك الموضوع اللي كاين داخل النص. صافي كو بونستو دو شي حاجه كنهضروا عليها في النص وكيقول لك شنو رايك انت. باش تجاوب كتجاوب هكا في رايي الشخصي اظن ان بيرسونيلمون جو بونس كو شخصيا كنظن باللي عقلوا على الجمله هذه بيرسونيلمون فيرغول جو بونس كو عطيو شنو رايكم. وبعض المرات كيقول لك كو بونستو دو جوستيفي فوت ريبونس داكا، يعني خاصكم تعلوا الجواب ديالكم. نمشيو لا كيسيون اخرى. وفي لا كيسيون اخرى فيها تير دو تكست دو مو ابارتينون او شون ليكسيكال دو ولا او دومين دو، يعني جوج كلمات كينتميو للميدان او الحقل اللغوي ديال شي حاجه. مثلا كنهضروا في النص كاين بزاف ديال الحقول يقدر يعطيوكم مثلا الحقل اللغوي ديال الطبيعه، حيت في النص فيها اربر ريفيير اتسيتيرا. واحد المساله الا قال لكم دو مو كيف كنقول لكم دائما في قسم عندكم تعطيو ثلاثه ديال لي مو ويصدق واحد فيهم غلط راه كيمشيو جوج، واحد غلط وواحد صحيح، حيت انت في بالك غاديين يحسبوا هذوك الجوج صحاح ويخليو هذيك الغلطه، ولكن راه اشنو غيديروا لهذاك الغلط. دونك حتى هو خاصو يتحسب. فوايي دونك الا سولوكم على جوج لي مو عطيو جوج لي مو 3 سي 3 1 سي 1. عقلوا على هذا السؤال لان دائما كاين جوج كلمات ولا ثلاث كلمات ولا كلمه كتنتمي للميدان اللي سولوكم عليه، راه في النص غتلقاو بزاف د الكلمات جبدوا وحده او جوج حسب السؤال اللي معطي. دونك ما حتى لهنا تقريبا راه كاين 6 النقاط ما تفلتوهمش. ندوزو لسؤال اخر يقدر يقول لك في النص او جينيرالمون كيقول لكم في النص dégager du texte une conjonction de coordination. Ok, بعض المرات يقول لك dégager du texte une conjonction de coordination et précise ce qu'il exprime وحدد عماذا تدل. هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون سامبل اللي كاينين هي مي او اي او مي دونك اور ني كار. هما شنو علاش كيعبروا لي سينيفيكاسيون ديالهم. الا قال لكم جوست ديغاجي دو تكست لا كونجونكسيون دو كورديناسيون جبدوا وحده من هادو غتلقاوهم. جينيرالمون دائما في اي نص كيكونوا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا بزاف او وحده بزاف د المرات ايتترا. دونك مثلا غادي تجبد هاد اي. الا سولوك على اشنو هي لا سينيفيكاسيون ديالها هي لاديسيون، ولا كتكتب اناجو اجو ا او ا جي و ا جي باردون او اي تي صافي، ولا غتجبد او. ولكن اتونسيون ماشي او اللي فيها اكسون هادي برونو ريلاتيف ماشي كونجونكسيون دو كورديناسيون. دونك ماشي اللي فيها لاكسون سور لو او. الا جبتو او راه كتعني لو شوا. لو شوا ça veut dire الاختيار، مي سي لوبوزيسيون تضاد والتعارض. دونك كونسيكونس المهم عقلوا عادة يسولكم على كونجونكسيون دو كورديناسيون تقريبا جميع النصوص تلقاو فيها او تي صافي. يلا ندوزو لسؤال اخر. السؤال الاخر سي ديغاجي دو تكست نو رولي بور اكسبريمي اون ايدي دو كوز. الى سولكم على اون ايدي دو كوز اختاروا مثلا كار سهله فيهم صافي. الى سولكم قال لكم عبروا على ليدي دو كوز جبت كار، ولكن باش تحط كار من بين الاخطاء اللي غادي ترتكبوا شي وحدين فيكم هو ما حد قال لك اون ايدي دو كوز. هذوك جوج الجمل اللي عطاوكم قلبوا فيهم شكون اللي هي السبب ديال الاخرى، حيت ليها غادي تلصق كار باش ما تكونش داير هادي هنا وهادي هنا وتصدق داير كار المسقوا لا كونسيكونس. هذه هي لا كوز. مثلا سي طون فون بوكو دامي، هاد الدري هذا عنده بزاف د الاصدقاء، كنطرحوا السؤال ديال بوركو باش نلقاو فين هي لا كوز. بوركو الى بوكو دامي باسكو لي جونتي كار لي جونتي. دونك ها هي لا كوز هي هادي صافي. دونك الى قال لكم اون ايدي دو كوز كتختار السهله هي كار، ولكن الى عطاوكم جينيرالمون كيعطيو يا اما هاد باسكو يا اما كا يا اما بويسكو يا اما فيكو. الى هما حددوا لكم بين قوسين الاداه اللي غادي نستعملوا وهما حتى هما كيخدموا نفس الطريقه. دونك على الاقل عقلوا على هادو. زائد بعض المرات كيعطيو كام، الى عطاوكم كام راه كتبداو بلا كوز هي الاولى
صافي كديروا فيرغول كتبعوها بالاخر الجمله. اوكي عطاوكم سي باسكو كو، بعض المرات الا عطاوها لكم راه كتبداو بالسبب هو الاولاني بلا كوز. باسكو سي طون فون جونتي كي لا بوكو دامي. عقلوا سي باسكو ماشي باسكو، سي باسكو او كو في بلاصه الفاصله. هذا الا كانت سي باسكو كو، الا كانت كوم في بلاصه كو كديري الفاصله. دونك الاصل هي كوم سي طون فون جونتي فيرغول الى بوكو دامي، ولا سي باسكو سي طون فون جونتي كي لا بوكو دامي. عقلوا على هادو. ولكن عادة حيت غادي يسهلوا لكم الامتحان غادي يقول لك جيست اني دي كوز، دونك ما كاين لا صعبه على راسك، استعمل كار، قلب على شكون فيهم اللي سبب، استعمل كار ولصق. نمشيو لا كونسيكونس. لا كونسيكونس هي النتيجه. اوكي النتيجه عبر اكسبريم غولي بور اكسبريمي اني دي دو كونسيكونس اللي هي النتيجه. اشنو غدير؟ الا عطاوك هذا السؤال عاوتاني كتستعمل وحده حفظتيها مزيان مثلا دونك. اوكي ولا سي بوركوا. لا ناتور اي بريسيوز il faut la protéger. هاد الطبيعة غنية بزاف أو ثمينة، خاصنا نحميوها. الطبيعة غنية، شنو النتيجة اللي خاصها تكون؟ il faut la protéger، خاصنا نحميوها. donc il faut la protéger، alors il faut la protéger، c'est pourquoi il faut la protéger، c'est bien qu'il faut la protéger de telle sorte qu'il faut la protéger. هادو كاملين كديروا إلى انديكاتيف هنا وكلهم كيعنيو إذا. صافي إذا وكنحطوا النتيجة ديالنا. هذا إلا عطاونا اكسبريميني دي كونسيكونس نعبروا على فكرة ديال لا كونسيكونس كنختاروا هاد دونك ولا الوغ اللي ساهلين وكتلصقهم. صافي كيقلب فيهم فينا هي السبب. السبب كتحطوه هو الاولاني والنتيجه كتحطها هي التاليه، وقبل منها كتحط ديك الاداه ديال النتيجه اللي هي كتعني اذا. هادشي الا عطاوكم بصفه عامه اكسبريمي لا كونسيكونس، نعاود كديروا وحده من هادو اللي حفظتي، ولكن بعض المرات يقدر يعطوكم اكسبريم لا كونسيكونس افيك سي كو ولا تيلمون كو. في هذه الحاله غتلقاو ان الجمله الاولى اللي هي السبب فيها واحد لادجيكتيف، فيها واحد الصفه هي السبب في هذيك النتيجه اللي غتكون من بعد. هذيك الصفه شنو غنديروا ليها؟ كنحطوا ليها سي قبل او كو بعد، او تيلمون قبل او كو بعد. لا ناتور اي تيلمون بريسيوز كيل فو لا بروتيجي. لا ناتور اي سي بريسيوز كيل فو لا بروتيجي كتعني الطبيعه ثمينه جدا لدرجه اننا علينا حمايتها. صافي دونك عقلوا على هاد الادوات كاملين في كل وحده فيهم. عقلوا الا قال لكم جيست اني دي دو كوز كتختاروا لي كار، الا قال لكم اني دي دو كونسيكونس كتختاروا دونك مثلا. ولكن الا حددوا لكم راه عاده كيعطيو هي هاد الكلمات هادو. دونك كل وحده حفظوا ليها كل سيبودوني ولا كل رابور حفظوا ليها مثلا هاد لي زوتي هادو. غنمشي دابا لو بوت هو الهدف. الا سولوكم على لو بوت غيعطوكم مثلا هادي عندي فيها جو ترافاي ريوسير، كنخدم ننجح كيكون هو الهدف. داكوغ على الخدمه اللي كندير هي الاولى كنخدم مزيان، والهدف ديالي شنو هو انني ننجح. وعندي نفس الفاعل جونا هذاك اللي كيخدم هو هذاك اللي باغي ينجح. مثلا هنا في هذه الحاله هو انا كنخدم، انا باغي ننجح. ولكن ما يمكنناش نستعملوا انا جوج المرات، وحيت ما يمكنناش نستعملوا جوج المرات كنستعملوا وحده من هادو وكنحيدوا هذاك الجو اللي كانت هنا كنحيدوها كنعملوا بها. غتولي جو ترافاي بور ريوسير، كنخدم باش ننجح. جو ترافاي افان دو ريوسير ولا جو ترافاي اون في دو ريوسير. صافي هذا في الحاله فاش كيكون عندي نفس الفاعل لو ميم سوجي. ولكن الحاله فاش كيكونوا عندي دو سوجي ديفيرون، جوج فاعلات مختلفين، داكوغ بحال جونا و اس il هنايا هي دو سوجي ديفيرون، ما يمكنناش نستعملوا هاد بور افان دو ايتترا، كنستعملوا افان كو l'équivalent ديال afin de، كنستعملوا pour que l'équivalent de pour. donc pour في نفس الفاعل، pour que في deux sujets différents. صافي alors j'aide mon ami afin qu'il réussisse. وفي هذه الحاله attention راه ما كنديروش الانفينيتيف، الفعل ما مصرفش بحال في الحاله الاولى، كنديروا السبجونكتيف الثانيه. عقلوا subjonctif. j'aide mon ami afin qu'il réussisse ولا j'aide mon ami pour qu'il réussisse. صافي دونك الا كانوا غيسهلوا عليكم راه يعطيكم هذه وفيها وحده من هادو وفيها نفس الفاعل، كتحيدوا هذاك الفاعل الفعل الاصلي اللي بقى ما كتصرفوش كتخليوه. صافي ندوزو لوبوزيسيون الى كونسيسيون. ما بغيتش نشرح لكم الفرق بين لوبوزيسيون ولا كونسيسيون. عندي جوج حالات بعدا، عندي الحاله ديال جوج ديال الجمل لا برينسيبال لا سيبوردوني، وعندي الحاله فاش كتكون هذيك لا كونسيسيون
تعبير ديال لا كومونيكاسيون. نبداو بالاولى لوبوزيسيون لا كونسيسيون، يعني الجمله المكمله وكتعني لنا تضاد. اكزامبل يعطيكم جوج جمل ويعطيكم الاداه اللي بها غادي نطبقوا هذاك لا ليزون، هذاك العلاقه. سيت الاف نو بيس جامي لي بغا، هذا الدري هذا ما عمرو يفقد الامل او يحضر يديه، هذا كيحضر يديه يعني ما بقاش كيدير خدمته وما بقاش كيدير المجهودات ديالو. هذا الدري ما عمرو كيفقد الامل ديالو الى ان نيفو فابل، عنده واحد النيفو اللي هو ضعيف بزاف، النيفو ديالو ضعيف سلبيه، كيخدم بزاف ايجابيه او ما كيفقدش الامل ايجابيه. الى لاحظتوا بين السلبي والايجابي عندنا التعارض، هذا التعارض هي لوبوزيسيون ولا لا كونسيسيون. صافي. الوغ شنو غنديرو cet élève ne baisse jamais les bras même s'il a un niveau faible alors qu'il a un niveau faible. الى لاحظتوا عندي هنايا le présent de l'indicatif, le mode indicatif. وعندي quoi que bien que خاصني ندير لو مود سبجونكتيف. الى عطاوني هاد الجوج كنصرف الفيرب للسبجونكتيف، عطاني وحده من هاد الجوج هادو كندير لانديكاتيف، ما كنبدلش لو فيرب، كان بريزون دو لانديكاتيف كنخليه، باسي كومبوزي دو لانديكاتيف كنخليه ايتترا. دونك وحده من هاد الجوج هادو كندير لانديكاتيف، وحده من هاد الجوج كندير السبجونكتيف. Cet élève ne baisse jamais les bras même s'il a un niveau faible. Cet élève ne baisse jamais les bras alors qu'il a un niveau faible. Cet élève ne baisse jamais les bras quoique ou bien qu'il ait un niveau faible. وهادو كيعنيو رغم أن، وهذا رغم أن كتسمح لي أنني نستدرك بالسلبي إذا كانت الأولى إيجابية أو بالإيجابي إذا كانت الأولى سلبية، حيت خاص تكون عندي لوبوزيسيون. صافي. وفي هذا المعنى ديال لا كونسيسيون في هذه الحالة كتعني لنا أن الجملة الأولى مثلا الثانيه مثلا الى ان نيفو فابل، عنده واحد النيفو اللي هو ضعيف بزاف نورمالمون. شي واحد عنده نيفو فابل ما كيسمحش الجمله الاولى او المعنى الجمله الاولى تكون تحصل، يعني شي حاجه اللي غير عاديه. اش اللي عادي هو ملي كيكون نيفو فابل جينيرالمون لي زيلاف اش كيطرى ليهم يلبس لي بغا، ولكن في هذه الحاله استثنائيه هو ان يلبس جامي لي بغا رغم ان عنده النيفو ديالو فابل. غندوزو exprimer une idée de concession. لاحظوا مزيان هاد غولي لي دو بروبوزيسيون دوك جوج جمل من اجل باش نعبروا على لا كونسيسيون. هذه كتدار في اطار جمله مركبه، والثانيه في هذا السؤال جينيرالمون اللي كيطرح exprimer une idée de concession suivi d'une opposition puis d'un exemple. D'accord. Alors هنا exprimer une idée de concession vis-à-vis de l'opinion suivante. كيعطيك واحد الراي ديال شي واحد، هذا الرأي اللي عطيتكم مثلا هنا أو اللي عطيتكم هنايا هو بوكو دو جون بونس كانترنت اي امبورطون. بزاف ديال الشباب كيظن بلي انترنت مهم بزاف، انترنت مهم. هذا الرأي ماشي ديالي، ولكن طالبين مني انني نعبر لا كونسيسيون ديالي متبوعه بالاستدراك يعني بالتعارض ثم بواحد المثال. دونك شنو هي في هذه الحاله لا كونسيسيون؟ هذه ما كتعنيش لوبوزيسيون، كتعني نتفقوا مع الراي الاولاني، ولكن ماشي نتفقوا معاه 100%، نتفقوا معاه غير حيت صحيح جزئيا، ثم نعارضه في رقم 3 ونعطي معارضتنا ونبينوا ان هذاك الموضوع اللي كيظنوه هما امبورطون ما بقاش امبورطون، عنده سلبيات، وكنعطي مثال ديال السلبيات. الوغ نقرا لكم. Beaucoup de jeunes pensent qu'Internet est important. إذا لاحظتوا راه عاودت نفس ليليمون، صافي نفس الحاجه اللي تعطات من الديبار. اشنو كندير في لا دوزيام بارتي؟ كندير واحد الاداه كتعني معك الحق، سيغت. عقلوا مثلا على هاد السيغت هادي، اي راي عطاو لكم وطلبوا منكم انكم تعبروا على لا كونسيسيون وعاد تعرضوا عاد تعطيو المثال علاش عرضتوا. هنا في الحاله الثانيه وفي الجزء الثاني كتقولوا بلي راه هذاك خينا اللي عنده هذا الراي هذا عنده الحق، سيغت. ثم لكن للاستدراك هذا لكن ديال لوبوزيسيون اشنو كنديروا؟ الا كانت هذه ايجابيه كنديروا الاخرى سلبيه، كنقولوا ان هذا الانترنت هذا اللي كتظنوا امبورطون فعلا امبورطون، ولكن ماشي في جميع الحالات غير جزئيا. عندكم الحق لكن راه عنده سلبيات، يعني كنديروا الانتباه ديال مول لا لوبينيون مول داك الراي
لان نفس الموضوع اللي كيظنوا هو ايجابي 100% لا سيدي راه ماشي 100% ايجابي، لا راه كاين سلبي، عنده سلبيات ديالو. دونك نثير الانتباه ديالو لما هو سلبي في نفس الموضوع اللي حنا متفقين معاه جزئيا فيه. باش نعاود، انترنت وبزاف ديال الشباب كيظنوا بلي انترنت مهم فعلا، هاد فعلا هي هاد لا كونستيسيون فعلا عندهم الحق، لكن هي رقم 3 هاد لكن هي اوبوزيسيون. هاد لكن شنو الدور ديالها؟ الدور ديالها هي اننا نثيروا الانتباه لما هو سلبي، لكن il présente aussi beaucoup d'inconvénients. انترنت كي يعني كيمثل بزاف ديال السلبيات، وحنا ما نوقفوش. هذه 3 رقم 3. اشنو خاص رقم 4 هي مثال ديال هاد السلبيات كوم لاديكسيون، يعني الادمان. واش الادمان ايجابي؟ لا، سلبي. وشنو اخر؟ سيبر هارسيلمون، سو تحرش ديال الانترنت، شي كيتحرج على شي، سو سا دونك لو سيبر هارسيلمون. كومبروني؟ هذه هي دونك لي دو فاسيت ديال هاد لا لوسون. يقدر يسولوكم يقولوا لكم ربطوا لنا جوج جمل وعبروا على لوبوزيسيون لا كونسيسيون، في هذه الحاله كيعطيوك لوتي هذه جمله عاديه، او كيعطيوك السؤال ديال ديجا كيعطيوك راي كيقول لك عبر على لا كونسيسيون ديالك، يعني قبول ديالك الجزئي لهذاك الراي متبوع بلوبوزيسيون اللي سيدراك، متبوع باثاره الانتباه لما هو مخالف او لما هو عكسي، ثم تعطي المثال على انك على حق. داكوغ. alors ندوزو ما قبل الاخير في لي لوسون هي لا كونديسيون. لا كونديسيون هي الشرط، الجمله الشرطيه. وقبل ما ننسى راه الا عطاوكم مثلا واحد الجمله وفيها شي جمله شرطيه هنا وقال لكم علاش كتعبر، واش كتعبر لا سيرتيتود ليبوتيز ايتترا، ما تنساوش ان جميع الحالات ديال الجمله الشرطيه كلهم كيعنيو لنا ليبوتيز. صافي، كلهم كيعنيو لنا ليبوتيز يعني الفرضيه. الوغ غنبداو بهاد لي كا ديال او كاو اون كا دو. او كاو اون كا دو الى عندي او كاو كندير الكونديسيونيل متبوع بالكونديسيونيل، ندير اون كا دو كندير لو نون متبوع بلو نون، ما يمكنش دير الجمله فعليه. الوغ تي ريوسي غادي تنجح فاش من حاله او كاو تي فورنيغي دو غران زيفور، في الحاله فاش غتكون درتي بزاف ديال المجهودات. الى لاحظتوا عندي فيها الكونديسيونيل، علاش؟ لان عندي او كاو. لكن في الحاله فاش عندي المرادف ديال او كاو اللي هو اون كا دو ماشي كنبدلو لانفينيتيف كيف كانت في لي لوسون الاخرين، نو كنديرو لو نون. tu réussiras en cas de tes grands efforts. ستنجح في حالة ما تقوم أو قمت بمجهودات جبارة تساوي سوف تنجح في حالة جهودك الجبارة. إلا لاحظتوا حيدنا لو فيرب نهائيا، ما خليناش ودرنا لو نو. علاش؟ لأن الأداة اللي عطينيها اون كا دو. دونك إلا عطينكم اون كا دو عقلوا راه غيتكون متبوع بالاسم، أو نتوما خاصكم تحيدوا الفعل في الجملة وخليوها واحد الاسم اللي غيعطيك نفس المعنى. أنا عاود بالعربية إلا قريت غتكون المعنى ديال الأولى هو المعنى الثاني، ما فيها حتى فرق. غنقولوا سوف تنجح في حالة ما قمت بمجهودات جبارة تساوي سوف تنجح في حالة مجهوداتك الجبارة. صافي لاحظتوها. دونك ما كاين لا سوجي لا فيرب، مشينا لواحد لو نون تما. بعض المرات يقدر نشتقوا الاسم من الفعل اللي معطي، الأهم هو أن خاص يكون لو نو ويكون المعنى ديال هاد الجوج هادو نفس المعنى. غنمشي لأداة أخرى، والأداة أخرى هي ا كونديسيون دو اللي عندها المرادف ديال ا كونديسيون كو. وغنمشي لا كونديسيون كو غنحط فيها واحد النقطة وغنقول لكم علاش. فهاد الحالة ديال ا كونديسيون دو ضروري يكون عندي نفس الفاعل بالنسبة للجملة الأولى والثانية. سوف تنجح ا كونديسيون دو اللي كتعني بشرط ا كونديسيون دو فورنير دو غران زيفور. إلا لاحظتوا ا كونديسيون دو راه متبوع بالانفينيتيف، دونك عندي نفس الفاعل في الجمله الاولى والجمله الثانيه اللي فيها الشرط فورنير دو غون زيفور. هذيك تي فورنيغا اللي كانت هنا تي فورنيغا دو غون زيفور و تي فورنيغا كتحيد ديك تي ما كتبقاش. هذاك نفس الفاعل اللي كنحيدوه وكنديروا ا كونديسيون دو، كنمشيو ديريكتومون للفعل وما كنصرفوش، كنخليوه في الاصل ديالو وكنخليو الجمله. هذه في الحاله تاعش فاش كيكون عندي نفس الفاعل. دونك الا عندكم نفس الفاعل راه يقدر يعطيوكم ا كونديسيون دو يقول لك يلاه ربط بيناتهم. العمليه اللي غدير هو انك غتمحي هذاك الفاعل يتعاود ودير ا كونديسيون دو، تمشي للفعل اللي كان مصرف غتخليه في الانفينيتيف ديالو، يا اما باي ار يا اما بواغ يا اما ار ب ار ايتترا و ار او. هذا صافي. غنرجع لهاد ا كونديسيون دو اللي درت فيها نقطه مع كونديسيون كو.
علاش بالضبط كونديسيون كو ماشي هاد الجوج هادو؟ لان هاد الجوج ما عندهمش مشكل واش عندنا نفس الفاعل او فاعلين مختلفين. سواء نفس الفاعل او فاعلين مختلفين ما كنمسحوهش حتى في الحاله ديال عندنا فيها نفس الفاعل، ما غاديش نمسحو نديرو العمليه ديال هنا اللي كانت ديال الانفينيتيف، كنخليو الفاعل واخا تعاود او عندي جوج فاعلات مختلفين كيكونوا بجوج وكنصرفوا للسبجونكتيف صافي. بور بو كو او بور في كو اللي تا هما كيعنيو بشرط. اوكي هاد ثلاثه هادو كاملين وهاد الربعه كلهم كيعنيو في العربيه نفس الكلمه بشرط، غير الاداه ديال لا كونديسيون دو كتكون في الحاله فاش كيكون عندي جوج جمل بنفس الفاعل وكنحيد الفاعل كنعمل به في الشرط كنخلي الفيرب على الانفينيتيف ا كونديسيون كو اللي هي المرادف ديالها معطيه ملي كيكون عندي دو سوجي ديفيرون، مثلا هنا تي ريوسيغا والفاعل الثاني هي تي لو سون. هاد الحاله ما غاديش نستعمل لا كونديسيون كو، غنستعمل لا كونديسيون دو، غنستعمل ا كونديسيون كو باسكو il y a deux sujets différents et puis je conjugue le verbe subjonctif. Tu réussiras à condition que tes leçons soient bien apprises. بالنسبه لهاد pour peu que ou pourvu que هادي ما عندناش فيها مشكل، واش عندنا نفس الفاعل او فاعلين مختلفين ضروري خاصنا نخليو الفاعلين بجوج ونصرفوا للسبجونكتيف صافي. داكشي دونك علاش درت فقط النقطه على درت النقطه فقط على ا كونديسيون كو وما درتهاش على بور بو كو او بورفو كو. غنمشي لادوات اخرين ديال لا كونديسيون هي ديال سي. في الحاله ديال سي هي اذا وكتعني نفس اداه شرط بحال بشرط وهذا. الوغ سي تو فورني دي زيفور الا درتي مجهودات ديالك تي ريوسي غادي تنجح. دونك الا عندي سي بلس بريزون دو لانديكاتيف ضروري الفيرب كيتصرف للفيتور سامبل. وجينيرالمون اش كيديروا بالنسبه للامتحان في هذا النوع السؤال كيصرفوا لكم كيعطيوكم سي كيصرفوا لكم الاولاني وهذا كيخليوه لكم الانفينيتيف. مثلا يدير لك ريوسير اونتر دو بارونتيز ولكن ما مصرفش كيقول لك يلا ربط بيناتهم او بيان كونجيغ لو فيرب اونتر بارونتيز او طون كي كونفيان. شكون اللي كيحدد لو طون كي كونفيان في لو فيرب اللي ما مصرفش؟ هو الفيرب الثاني. دونك سي بلس بريزون خاصني الفيتور سامبل ضروري خاصني نصرف الفيتور سامبل. ولا مثلا يديروا العكس يقدر يقول سي والفيرب فورنير ما مصرفش يعطيوك هذه تي ريوسيرا في لا برينسيبال بالفيتور سامبل. دونك خاص ترجع هنا ودير البريزون دو لانديكاتيف. يقدر عاوتاني تكون سي بلس لام بارفي وفي هذه الحاله خاص يتبعها كونديسيونيل بريزون ضروري. دونك عاوتاني هذه ما غيصرفوهاش ويصرفوا لكم هذه او العكس. دونك عقل نتا على سي بلس ان بارفي بلس كونديسيونيل بريزون. بالنسبه للاخرى سي بلس tu avais fourni des efforts tu aurais réussi. كون كنتي درتي مجهودات ديالك كون راك نجحتي دابا. اوكي دونك غادي فيها سي بلس كو بارفي بلس كو بارفي والاخرى هي كونديسيونيل بريزون باسي باردون. وبالنسبه لا كونجيغيزون بالنسبه للبليس كو بارفي راك تحفظ فقط افي ولا او اكسونتي في الحاله فاش كيكون لو فيرب مصرف في لوكسيلير اتر وكدير نفس لا تيرمينيزون اللي ديجا حفظتوها ديال لامبارفي والبارتيسيباسيون. او بالنسبه للكونديسيونيل باساج كدير كتحفظ جوج حروف كتحفظ ا يو اوكي و ار كاع نسميوها ثلاثه حروف ا يو ار في لوكسيلير افوار او اس او ار في لوكسيلير اتر وكتزيد نفس لا تيرمينيزون دو لامبارفي عاوتاني ا اي اس ا اي اس ا اي يو ان تي اي او ان اس يو زد اي يو ان تي داكور بلس بارتيسيباسيون كيعطيك الكونديسيونيل باس. بالنسبه للناس ما عرفوش كيفاش يصرف صافي. يلا بون شونس كنتمنى لكم التوفيق. بالنسبه ليبوتيز على الاقل مثلا الا قال لكم اكسبريمي ليبوتيز على الاقل كتستعمل ديك بوتيتر اوكي على الاقل او كتستعمل لو فيرب صرفوا الكونديسيونيل بريزون هكا وكيعطيك ليبوتيز. يلا كنتمنى لكم التوفيق.